السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في خميسة موتور. هذه كawasaki Z750 تعرضت لواحد الحادثة. نشوفوا بأن راه تقاس لابارتي ديال الجهة ديال الكارتيرة ديال لومبرياج مع لي زيل ديالها من هنا. واللي بلي كراف في هادشي هو هاد الريزيرفوار هذا. غنشوفو بأن راه كاين سونطوفير عامرها بالسونطوفير، كانت تقاست من هنا وتقشط بها السونطوفير هذا. يعني غادي نخدمو عليها كاملة باش نعاود ندريسيوها، غادي ندريسيها باش ترجع لبلاصتها. وديك كاشمانات تا هما تهرسو مع هاد الكيدون تا هو راه توج. الديريكسيون ديالها لي لوفي ديال الفران، لوفي ديال الفران تا هو تهرس، غيكون حتى اللوفي ديال الجهة ديال لومبرياج حتى هو تهرس. هو كنشوفو بان حتى في الديريكسيون فاش كيرجع الديريكسيون تيقيس في الريزيرفوار. نورمال ما خصوش يقيس في الريزيرفوار. الكيدون متعوج، يعني الجهه اليسريه ما كاينش فيها شي حاجه، ولكن اللي كراف هو هذيك البلاصه اللي شلنا ديال الريزيرفوار ديال الكرشمانات تا هما تهرسوا. الجهه اليسريه يعني راه ما كاينش فيها شي حاجه اللي تقاست. يعني كنشوفو بان الجهه اليمنيه على مطاح الموتور، يعني الدربجه تاع الجهه اليمنيه. كنشوفو حتى هاد الكارتيره ديال الريزيرفوار ديال الليكيد ديال الفوادريسمون تا هو راه تقاست من هنايا، تقلعت من هاد البلاصه. يعني كانت مديبانيه. هادشي كامل غادي يتصلح مزيان ان شاء الله ويكون مزيان، وغادي ندير ليه واحد الكولور يكون مزيان. والخدمه غالبا غادي تكون عندنا في هاد الريزيرفوار هادي. هاد الريزيرفوار هادي شوفوها كيفاش دايره، يعني غير مشارجينها بالسونطوفير. هذا هو الديفو اللي تيوقع بالنسبه للريباراسيون ديال هادشي. يعني كنشوفو شحال ديال السونطوفير دافعين ليها هنايا. مشارجيها بزاف، فيها لا شارج ديال السونطوفير. هادي ماشي خدمه، هادي هادشي كامل غادي تعاود يتخدم. شوفوا حتى من الجهه ديال الجروب راه ما تقاش، من الجهه ديال الكارتيره هادي ديال الجروب من التحت تقاس حتى هي تهرسات. كنشوفوا الخدمه كامله بوليستر حتى هي. السونطوفير يعني كان غا بوليستر راه ما غاديش يتهرس، يعني عامرها بالسونطوفير كيتقاس كيطرطق. ودابا غادي نبدا باش نحل